بص بقى يا سهام، بجد سيف وعز دول اخواتي، يمكن اكتر من الاخوات كمان. هو صحيح برضه ان هو باعنا وراح اتجوز، بس ده ما يمنعش ان اخونا بكره يعرف غلطته زي كده بالظبط. امجد سيف صاحبنا دايما بيحدف دبش، طبعا انت عارف بقى خد صاحبك على عيبه، فمعلش اتعود بقى. ما فيش حاجه عادي. لا مفيش حاجه ايه، ده ما ينفعش معاك الكلام ده، تديله على وشه على طول، غير كده هيسوق فيها. يا عم ما تصغرناش يا عم. بقول لك دينا ما قالتلكش اي اخبار عن نهله؟ بص انا سالتها وقالت لي كويس. انا عايزاكي تجمدي كده. النهارده كنت بكلم دينا وقالت لي ان مالك سأل عليكي، اكيد يعني امجد اللي زق. بجد؟ لا اصل دينا ذكيه، هي لما انا سالتها هي غالبا حست ان انا ممكن اقول لك حاجه، هي كانت هتقول حاجه بس راحت راجعه في كلامها. يا جماعه بقى الحوارات الجانبيه دي، احنا جايين نقعد مع بعض، تقعدوا بقى تتكلموا على مراتاتكم. لا ده واضح ان انت بتحدف دبش فعلا زي ما بيقولوا. طب افرض احنا عايزين نقول حاجه مش عايزينك تعرفها. اوبا اديها له في وشه ما بين حواجبه خلاص جابها. لا يا جماعه انا بفك الراجل بس عشان ياخد علينا كده. وفكيت ونجحت وطلعت الاول كمان. طب بص بقى يا امجد، بصراحه كده انت من ساعه ما جيت قعدت وانا عايز اسالك على حاجه. انت بتخون ازاي؟ لا يعني بتتعرف وتصاحب وتخون، يعني بتوصل للمرحله دي ازاي؟ كمان انا مش شايفك جان زيي يعني. يعني لا سيبك من النضاره والشنب وتخلي من غير كرش. حماق ده اللي هيجنني بقى، ازاي مش عارف اعمل اي حاجه. طيب انت مش عايز تجاوب. طيب بص، هسألك آخر سؤال ترد عليا. خنت كم مرة؟ ما تقولش ولا مرة عشان مالك حكي لنا على كل حاجة. ماجد بجد مين دول والله؟ نعرفهم. ليه يا رب اخترت لي ان ابتلائي يبقى في صحباتي ويبقوا كلهم هم؟ ما تتقالي يا اختي، ما لحقش يتربى. انا اصلا ولا عايزه اربيه ولا هو في دماغي، انا بسال عادي. بجد؟ ما هو واضح فعلا. انتي اخر واحده تنظري في القعده دي. في ايه يا بوسينه؟ ليه عماله تقطمي فيهم كده؟ ما انا نفسي مره افرح بيهم، بس هم مش مديني فرصه. طب انا هقوم بقى عشان ورايا شويه حاجات. شفتوا؟ هيتقمص. لا انا ما اتقمصتش، انا ورايا حاجات. طب معلش يا نهله، اقعدي معانا لغايه ميعاد ليلى. والنبي خليكوا شويه، انا مش عايزه ارجع البيت. اسكتوا. مش الاستاذ كامل جه امبارح قعد في الترابيزه دي طول النهار، ما طلبش حتى واحد قهوه. طب والله بيصعب عليا. يا اختي يا ريتنا افتكرنا توم كروز. يا سبحان الله. مش ممكن، كل ما بشوف القعده الجميله دي ببتهم. اهلا اهلا. ازيك يا استاذ كامل؟ الله يسلمك حسين هانم. اهو زنجي اهو اهو. ماشي جه القضاء. يا رب تنصفيني المره دي. هي الاستاذه اميره مالها؟ في مشاكل ولا حاجه؟ لو في مشكله قولوا لي اكلم حاتم بيه فورا. مين يا اخويا حاتم بيه ده؟ ده شخص بيحل مشكله معينه ولا بيحل كل المشاكل؟ لكم ايه الراجل ده فظيع. والله بيجي يضيف علينا البهجه، مش احسن ما نبقى قاعدين متنكدين؟ ها كامل بيه، تحب المره دي تشرب قهوه على سبيل التغيير برضو؟ لا ميرسي، تري ميرسي.